Hello، معكم سامر، استشاري تصنيع أغذية وسلامة الغذاء. اليوم حنحكي عن موضوع كتير كتير مهم موجود بالسوبر ماركت حدكم. إذا بهمكم الأشياء يلي هي حلال لازم تنتبهوا ولازم تشوفوا معي هالموضوع الخطر. إذا بتستعملوا جيلاتين انتبهوا، Vahiné اللي موجود بالسوبر ماركت في بقلبه pork، خنزير. بتقدروا تشوفوا ال ingredient مكتوب عليه خنزير باللغة الفرنسية، مثل ما هو مبين مكتوب gélatine d'origine porcine. انتبهوا كتير على القصة، أو بيكون مكتوب pork gelatin. أنا لقيت هيدي موجودة ب سبينس اللي على راس بيروت، ممكن تكون بأي سوبر ماركت تاني. هلا الأشياء التانية اللي حاططهم غير ماركت ما موجود، موجود إنه حلال، جيلاتين بقري حلال. انتبهوا كتير لهالقصة، وإن شاء الله على سلامة. ما تنسوا تتابعوني على جميع وسائل التواصل الاجتماعي، اليوتيوب والتيك توك والانستغرام. أنا بحط لكم اليوتيوب حتى ال QR code حتى تقدروا تلحقوا.